أمان يا أمان يا يا زلمة طرب طرب ونينا. يا حلب أمان. عم تبكي لا عم تغني انت يا زلمة؟ عم بتغني. اغلبها تقل تقل شو عاج حاج. يا زلمة الدخان كثير طيب. موز هذا يمكن. لك صحيح بتحسن تمشي على هالدخنة هي عم تطلع؟ دخنة ايش؟ هي شايف هي؟ ايه عم تطلع؟ ايه لا عم تنزل. لا هي كده عم تطلع. يعني امشي عليها بطلوع؟ لا هيك ساوي. ساوي بحسن. بتحسن؟ بحسن بس بقى بدك تنتبه ها، يعني مو انا امشي وانت تطفي سيجارتك بواق والله بواق.